ازيكم يا حبيباتي؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ انا عارفه ان انا غبت عليكم، بس السقعه الصراحه مش مخليه اي حد يشجع ان هو يعمل اي حاجه. فانا قلت اجيلكم بقى بحاجه حلوه كده، ايه عشان تسامحوني يعني على التاخير وان انا غبت عليكم وكده. فعملت كيكه كده بسيطه حلوه، كيكه عاديه زي اي كيكه، اللي هي كانت بتتعمل ايام الكورونا، ربنا ما يعيدها يا رب. المهم الكيكة جميلة تحفة. التوبينج اللي عليها طعمها جميل جدا جدا جدا، والتوبينج ده ممكن تحطيه على اي حلويات انت عايزاها. مكونات بسيطة جدا. انا نزلت السوبر ماركت وجبت من عنده الحاجات دي كلها، او الدكانة او السوق، اي حد يعني. معلومة مفيدة جدا الصراحة، مش عارفة ازاي انا بقول حاجة زي كده. المهم، اول حاجة هنحط 4 بيضات. دي البيضة التانية، وانا بعملها فرقعت مش عارفة ليه، نصها طلع على ايديا ونصها طلع بره. اكيد رحت اغسل ايدي مطرح البهدله اللي حصلت ديت. وادي البيضه التانية. عذرا على البولوفر، الجو ساقعه وايديا متبهدله برضو من السقعه. انا في السقعه ببقى مش في احسن حالاتي يعني. بعدين بقى بعد ما بتعملي ال4 بيضات، ماشي، دي بيبقى فيه مكونات سايله ومكونات ايه جافه. المكونات السايله الاول اللي هي ال4 بيضات، نص كوبايه زيت، وكوبايه سكر، وكوبايه لبن، والفانيليا. ديت كوبايه السكر. انا هحط كل مكون وهقلب، وكل مكون وهقلب. هو يعني من الافضل ان انت تحطي المكونات السائله كلها في الخلاط، بس انا الخلاط بتاعي بايظ، فانا اضطريت ان انا كل حاجه بحطها وبقلب. ديت الفانيليا، احنا بنحط الفانيلا. احنا بنحط الكيس كله، هو اصلا بتاع معلقه صغيره. بعد كده قعدت تقلبي كويس. الكيكة طبعا من الحاجة اللي بتدفي البيت، يعني في ساعة يبقى في كيكة ومحشي، كيكة ومحشي، كيكة ومحشي. ف ابني كان عمال يزن عايز يجي يشوف مادام في كيكة موجودة، يبقى لازم طبعا أطفال موجودين. ودي حاجة يعني بتخلي كده في سعادة في البيت. الكيكة بتتعمل، يعني مش بعد ما تتعمل، وهي بتتعمل كده تحس ان البيت كله فرحان. في كيكة بتتعمل، يا انجاز بيحصل جوه في المطبخ، يعني ما تحسيش ان زي ما يكون ايه. هو بقى ايه عمال يتناقش معايا ان هو مصمم يدوق من دلوقتي. فكرة برضو ان ندوق دي احنا كلنا عملناها واحنا اطفال صغيرة، فاطفالنا بيتوارثوها بالفطرة يعني. دي بتبقى حاجة كده بالفطرة. مصمم ان هو يدوق دلوقتي، وانا عمال اقوله لسه موضوع الدوقان ده مش دلوقتي. هنا نص كوباية زيت او نص كوباية سمنة او زبدة، اللي يحب. دي نص كوباية زيت، وبرضو نقلب نقلب. هنا ابني عايز يقلب، وعمال يتناقش معايا ان هو عايز يقلب وليه ما يقلبش. بعد ما بتقلبي تاني، يبقى احنا كده حطينا الزيت وحطينا ال4 بيضات وكيس الفانيليا وكوباية الايه السكر. هنحط بقى كوباية اللبن. انا كنت لسه بغلي لبن، دلدقت، وكان هنا ابني بيقول لي يا ماما الحقي انتي دلدقتي. اه، وبيدوق الدلدقة. هنا همسح الدلدقة عشان ابني يبطل دوقان فيها. هو مصمم برضو يدوق.
المهم بقى بعد ما ايه بقى بتقعدي تقلبي كويس جدا، هتروحي بقى جايبه ايه بقى المواد الجافه. انت كده خلصتي كل المواد السايله بتاعتك، هتجيبي بقى المواد الجافه اللي هي ايه، كوبايتين دقيق وكيس بيكنج باودر. لو يعني مش اكياس، هتبقى مثلا معلقه كبيره او معلقتين بيكنج باودر. بس انا بجيب الكيس وبكبر دماغي زي ما هو كده، بحطه هو كامل يعني. دي اول كوبايه. وبعد كده بقى ايه، بصي هو إيه، انا من الافضل لما انت تيجي تقلبي ما تقلبيش بالمضرب، لان المضرب هينهار مني فعليا يعني. فمن الافضل ان انت لما تيجي تقلبي في اللحظه دي تقلبي بمعلقه او سباتولا. يعني لو عندكم سباتولا، يا رب اكون بقولها صح، لو عندكم سباتولا ممكن تقدروا ان انتوا تقلبوا بالايه بالسباتولا، عشان خاطر الحاجه هتتقل، يعني الخليط هيتقل معاكي، فهيبقى صعب على المضرب. هنا ابني بيدوق. دي بقى الحاجات اللي بتتاخد خلسة كده، ايه، سرقة من ورايا. اكون مثلا رحت حاجة، غسلت ايدي، الكلام ده كله. دي كوباية الدقيق التانية. بعد كده ايه، حركة الامهات كلها، ما بيناش نسيب تفتوفة في اي حاجة دلوقتي، كل حاجة لازم تتعصر وتجيب اخرها. وادي كيس البيكنج باودر انا بحطه كامل زي ما انا قلت. وبعدين بقى ايه، بعد ما احنا بنحط كيس البيكنج باودر، في ناس بتحب تحط ايه معلقة خل. بس انا مجربتهاش قبل كده الصراحة بالطريقة ديت، فمش عارفة يعني بتبقى حلوة ولا لا. ما تستخدموش محسن الكيك، لان اللي انا عرفته ان محسن الكيك بيجي يعني فيه مواد مسرطنة ومش مفيد. فبيقول لك محسن الكيك نفس الوظيفة بتاعته بيعملها البيكنج باودر مع معلقة خل. انا ما استخدمتش برضو قبل كده محسن كيك خالص، بس الكيك بيطلع معايا تحفة الصراحة. هنا بقى بدأ المضرب ينهار زي ما انا قلت لكم كده. بس طبعا احنا مش بنرميه، يعني احنا بعد كده بنغسله وبنركب الحاجات اللي بتنهار ديت عشان نبقى نستخدمه بعدين. جبت المعلقة وقلبت بقى كويس جدا بالمعلقة. في ناس بقى يعني ايه ممكن مثلا تحطي زبيب وانتي بتقلبي كده، ممكن تحطي فراولة، آه، ممكن تحطي ايه تاني، توت بري. اللي انتي ممكن يخطر في بالك عايزة تحطيه، حطي مكسرات اللي انتي عايزاه، عايزة تضيفيها تحطيها، مش عايزة تضيفي اي حاجة سادة مع كوباية شاي بلبن او كوباية شاي سادة وحاجة كده روعة. انا جبت صينية الكيك بتاعتي، بتدهني القعر بتاعها شوية زيت بالفرشة، كله الحتة اللي في النص ديت والاطراف لفوق كمان، يعني ما تعمليش تحت وخلاص، لا الاطراف لفوق، وكله يدهن زيت. وبعد الزيت انا بحط ايه، شوية معلقة كده او شوية دقيق، يعني هقد دي كمان، هي شوية دقيق وايه، وبتقعدي كده ايه تخبطي في الصينية، ايوه كده تقعدي تلفيها وتقعدي تخبطي فيها كده عشان خاطر ايه يتلف معاكي. دي عشان الحاجة الكيكة بتاعتك ما تلزقش من تحت لو انت حابة تبقي تقلبيها يعني. بعد كده بقى بتروحي ايه حاطة الخليط بتاعك هو كله كده. هنا بقى بجيب المعلقة، ابني بيحاول يساعدني وينزلها، فاكرها مقلوبة تقريبا، فبيخبط عليها عشان تنزل. اهو. يا جماعة اهم حاجة مساعدة الاطفال في المطبخ،
بجد بتطلع الحاجة حلوة جدا او بايظة جدا على حسب. لا بس دي طلعت حلوة، يعني زي ما انتوا شايفين كده في الفيديو الاولاني طلعت معايا حلوة. هنا بقى ايه، دي احلى حاجة بيعملها الاطفال وبتعملها الامهات، ان هي بتديلهم الطبق يلحسوه. خدوا الحسوا الطبق ده، تحسي بقى ان ايه، انت بتقومي بتعملي بخريطة وبتخلي الاولاد يعملوا خريطة ويعملوا رسم تشكيلي، ويبتدي بقى الفنان بتاع ابنك اللي جواه يطلع براه ان هو يرسم الخريطة بصوابعه في الطبق، تطلع احلى فن. زي ما انتوا شايفين كده الفن وجماله. خطيرة خطيرة دي اول ما طلعت من الفرن. نسيت اقول لكم ان هي بتتحط في درجة حرارة 180، بتكوني مسخنة البوتاجاز قبليها بربع ساعة او 10 دقايق، يكون البوتاجاز بتاعك سخن على درجة حرارة 180. بتقعد من نص ساعة ل45 دقيقة، بتبتدي تفتحي عليها بعد نص ساعة وتشوفيها اذا كانت استوت ولا لا. بتعملي لها تيست كده، بتدخلي مع لا شوكة او سكينة، شوكة او سكينة. لو طلعت لسه فيها اللي هي التلزيقة وكده هوت، لا يبقى كده لسه ما استوتش. لكن لو طلعت نضيفة يبقى كده معناها الحاجة استوت. طبعا عشان اقلبها لازم ان انا ايه، افرغها من على الجناب كلها زي ما انتوا شايفين كده، بفرغها بسكينة. وبعد كده هوت ايه، هبتدي ان انا اقلبها. طبعا دي كوارث من كوارث المطبخ، ما تحطوش في دماغكم، بتتظبط ما تقلقوش. لما تيجوا تقطعوها، قطعوها وهي باردة عشان خاطر ما تتفروتش منكم، سيبوها تبرد خالص وقطعوها هي باردة. التوبينج بتاعها بقى، انا هما بيبقوا جبنة كريمي ولبن وسكر بودرة، بيضربوا كلهم في الخلاط او في الكبة، معاهم ربع كوباية زيت. بتطلع التوبينج تحفة. دي الايد التانية. وبالهنا والشفا يا بنات، جربوها تدفلكوا البيت، تبسطوا الاولاد وانتوا كمان تتبسطوا. يا رب تعجبكم وتبسطوا وتبسطوا بابا وتبسطوا جوزكم وتبسطوا جوزكم وتبسطوا جوازكم. هنا احنا ما صبرناش الصراحه، احنا كلناها وهي سخنه، بس يعني من الافضل لو هتقطعيها عشان ما تفروتش منك. هي ما فروتش مني الحمد لله. ان هي ايه، على فكرة ده كلام طفلة صغيرة بتاعت أمها أحلام. ماشي. وبالهنا والشفا ليكم كلكم، يا رب تعجبكم. وما تنسوش اللايك والاشتراك للقناة. ومع السلامة، باي باي.